واحد الخطرة تلاقيت un jeune, il dépasse pas 20 ans، ولابس فيستا تاع cuir، سروال، صباط مستيكي، وعنده une moto شابة، وعنده portable هنا، portable هنا، Walkman، CD، MP3. والله السبت اللي هاودي له على ودناه، التيلي نتاعي ما فيهش داك. قلت له كانت تصرا واحد la masse تموت واقف انت، وش بيك صاحبي هكذا مربوط؟ قال لي قاعد تشوف هاد تشوف فيه عبد القادر، والله ما راني مليح، راني كاره. قلت له tu sais pourquoi؟ قال لي علاش؟ قلت له parce que سبقت الاحداث. Y a des trucs ما ديرهمش دروك à l'âge de 20 ans مازال. قلت له نحكي لك انا علاش ما كرهتش، parce que كل عام ولا كل 3 ans عندنا حاجة تجينا جديده. C'est pour ça الدنيا كانت مليحه، انت جبت كاع à la fois، c'est pour ça سمعت لك. قلت نعطيك l'exemple، انت هاد السروال اللي راك لابسو انا y a pas longtemps ملي شريتو. كنت نحكي لك انا في صغري، ماشي باه، انا منين كنت نروح نشري، با يشري لي سروال. قلت déjà با مع يما على السروال، شوف يصرى الزقا يوصل الطلاق على السروال، parce que با déjà كلمة شري لي ما يحبهاش. Alors وانا نقول لي يما، نقول لها غير با يخرج، وانا نقول لي يما، نقول لها شوف والله والله وما يشري لي السروال ما راني قاري، ça va؟ يما تقول لي attends دوك نهضروا معاه. من بعد يجي با تقول له ها الراجل زعما نشري واحد السروال للولد باش يدخل يقرا. با هنا يجبد كارو، يجبد كارو ويقول لي يما ما راكيش زعما تحوس تروحي عند يماك 3 mois، زعما تحوسي عليها، واش نشري السروال انا؟ كيفاش هاد السروال هذا؟ قالت له ما عندوش باش يدخل يقرا. على بالك باللي tellement با من 6 ans ما شاريش السروال حتى ل 12 عام. Le premier اللي لبس ال pantacourt انا هو، ولا لي السروال لهنا. هاد الخطرة واقف هكذا قدام با باش يشوف باللي يا ودي السروال شرينا واحد. با قال لي ما قال له هاد السراول ماشي ملاح يشربوا. قلت له السروال ما يشربش، وانا كبرت صاحبي ما بغيتش تفهم هادي. Alors با كان يروح يجيب لي يشري لي السروال، يجي عند الحانوت هكذا ويقول له شوف لنا واحد السروال للولد. راك حاسب تعبر هكذا وتشوف la chemise اللي تخرج معاه، ما كايناش هادي مع با. با كان يعبر لنا الطولة، la taille c'est هكذا، يدك يفوت هنا، والطولة c'est ها. هادي انا لقيتها كاتا نتاع الكاراتي، بروسلي بان لي اربح بها 3 combats. هادي ها. احنا كنا نعبروا بها السراول. Alors imaginez منين تعبر انت السروال هكذا، والسروال هذاك نقول لك باللي ملي خرجت فرنسا ما كانش اللي شراه à l'époque. وبا شري داك السروال، بعد يقول لي c'est bon، هو c'est pas bon، mais ما تنجمش تجاوب با، انت تقول له هو مليح، تقول له وحده مليح تشفي السبع هكذا. ايوا با يجي وبا ما يخلصش، با يخلص براس الشهر، يهضر معاه يقول له راس الشهر دوك نجي نريقلك ان شاء الله. مول الحانوت على بالك باللي يزيد واحد l'ordonnance لبا، يقول له ما ينعسش به parce que يسفلو الدم، مش عارف باش مخدوم la matière اللي مخدوم بها مازال ما عرفتش واش هي، وما يقربش قدام النار، سريع الالتهاب. والله العظيم شوف الجيران، انا لابس سروال والجيران دايرين مجمر شاعلين النار يشووا الفلفل، وانا بعيد عليهم ب4 متر نسمع السروال ديالي يدير تك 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 تك، حاب يزهر السروال. Alors هذا السروال ومنين يشريو لي على بالك با من سبتمبر يشري لي ال bottes، ندخل نقرا بال bottes. Tu sais pourquoi؟ Parce que نفوت بال bottes، نفوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر جونفي، با يقول لي اعطيني ال bottes، نعطيه ال bottes يقصوا هنا يردوا لي الصباط، نعاود نفوت به جونفي فيفري مارس افريل ماي الحال يحمى، با يقول لي اعطيني الصباط، يعاود يقلعوا لي هنا يقطعوا لي هنا ويولي بلغه. Donc نفوت العام ب 30 دينار. Alors منين يديروا معاك مليح وتباسي يشريو لي واحد ال sandale، ال sandale تاع الميكا، وتجي قهويه وفيها الثقب. وهذاك ال sandale منين تشريها وتلبسها ونلعبوا البالون هكذا غير في الطريق et tout، ورجليك يعرقوا وراك تلعب البالون، واحد يدريبلك وانت تروح معه وتعاود تجي، والنعاله تدور لك، هذاك ال sandale تدور لك في رجلك. منا تشوف ال numéro 36، ولا تكون تجري هكذا، تلعب هكذا، تجري وتفريني تفريني parce que يقلعوا لك البالون، تفريني هكذا وصباعك يخرجوا على داك الثقب. والله واحد السم تقول راه عضك كلب. صاحبي يقول لك replier، وين replier؟ انا راني وعلى بالك tellement ما نقلعهاش الصيف complet، 4 شهور نتاع الصيف ما نقلعهاش. على بالك داك ال sandale رجليا يبرونزيو، وين كاين الثقب مبرونزي، وين كاين السبته رجلي يقعد بيض. Alors ومنين ندخل هكذا عند جداتي، وجداتي ما تشوفش مليح في الليل هكذا، وهي تشوفني تشوف نعاله مديسينيه في رجلي، جداتي تقول لي روح قلع النعاله. انا قالعه، راني قالعه. تقول لي قلت لك روح قلع النعاله. انا نخرج عاود نلبس ال sandale، تنفوت على جداتي تقول لي voilà، parce que جداتي تشوف sandale بيضاء.